السلام عليكم ومرحبا بكم، معكم toujours GTG للاحذيه. العنوان تاعنا اللي ما يعرفناش، رانا ديك l'arrêt تاع سوق العصر، ورانا قدام ال groupement تاع طنجة، معنا les العبايات، les bijouteries باك. راح نعطيكم اليوم quelques des articles واش عندنا في الحانوت. toujours عندنا 50 في هذو les claquettes، عندنا les babis، عندنا les Converse، عندنا les espadrilles. هذه في ال côté garçon، côté fille عندنا تيان اللي حاسين الناس، عندنا الديور، عندنا ال Versace. Essentiel باش نعطيكم شوية les détails. بسم الله، راح نبدا لكم منا claquettes. هذه les Islay toujours ب100,000، هذه ثاني رانا ب100,000، 70,000 منا. هذا ثاني درنا لهم 100,000، ثاني فيهم واحد 5 ولا 6 couleurs، وفيهم les motifs ثاني يتبدلوا les motifs تاعهم. منا تاع الولاد toujours 50,000 على بعضها، بالكبيرة للصغيرة. عندنا من ال 20 حتى ال 40، 50,000 اكل على بعضها. وعندنا ب30,000 تاع الولاد، عندنا منا 50,000. هذو ثاني تاع les crochets، هذو ثاني les couleurs تاعهم ثاني في ال garçon، في les filles. عندنا les ballerines عندنا ب180,000 على بعضهم، importation، حاجة ما شاء الله، noir، beige، rose، كامل les pointures disponibles. عندنا les espadrilles هادو حاجة في ال fashion plat simple في ال blanc، ثاني ندير لهم 190. عندنا les Converse ب150، هذو Converse يبداو من 20 حتى ل 35. كاين سبدريات تاع بنات في ال blanc 250 على بعضهم، ثاني كاين هكذا 250. عندنا هذا ب150,000 en promotion، كنا نبيعو فيها 250، 220، قلبناهم 150,000. فيهم les couleurs. عندنا في ال côté bébé عندنا les babis، les ballerines، ها 120، 99,000، ها 99,000 les couleurs تاعها. عندنا ثاني هادو ها 150. عندنا يعني les modèles، مش راح نصور لكم يعني كامل les modèles. عندنا في الحاجة ما شاء الله، ثاني حاجة ما على باليش كيما نقولوا حنا اللي يحوسوا حاجة top Skechers ديال 320، يعني كل واحد القدرة الشرائية تاعو. حنا عندنا les modèles وعندنا les prix من 100,000 حتى ل 350، 380، يعني كل واحد القدرة الشرائية تاعو. يعني اللي راح يجي راح يلقى يعني يلقى سعر يناسبه ان شاء الله. عندنا هذا ثاني les ballerines ها تاع البنات 150. عندنا ها 100,000 ثاني، ها 13 les bébés صغار، 13 حتى ل 17. Essentiel ما نطولوش عليكم. وناكم هذا في ال côté garçon. راح نروح لكم côté fille. Côté fille عندنا بزاف les modèles، بزاف les modèles. عندنا ثاني من 100,000 حتى ل 380، يعني قلت لكم كل واحد والقدرة الشرائية تاعو. عندنا في الناي كيما هكذا، عندنا هذا في ال fashion حاجة ما شاء الله ثاني importation. تيان ثاني راهو disponible وراهو بقوة disponible. ثاني عندنا راهو ب 200,000، من 200,000 حتى ل 370، كل واحد وكيفاه. عندنا ال Dior وال Versace، هذا ثاني الديور، هذا ثاني حاجة ما شاء الله جايين في ال plat، فيهم trois couleurs. عندنا في البولو هادو l'Armani، l'Adidas، ال AX، عندنا في New Balance، في ال fashion، في البولو، يعني كاين بزاف les modèles، مش نقدر نصور لكم بزاف ما يجيناش فيديو طويل. عندنا في ال plat ثاني حاجة الناس اللي تحب ال plat، ال plat ثاني ما شاء الله ال prix تاعو 190,000، raisonnable par rapport يعني الحوانت الاخرين. ماشي راح نذكر، بس راح نهضر نقول عندي les prix، عندنا لهنا les prix اللي مختلفين على الحوانت الاخرين. عندنا هادو les polos ثاني منا ثاني، هادو ثاني في ال plat. عندنا هادو ها l'Armand Blanc ثاني trois couleurs، يعني chaque modèle فيه 4 5 موديل، كيما هذا اللي Air Max فيه 6 موديل، ها 6 couleurs ولا كيف. عندنا ال AX، عندنا New Balance، عندنا في الارماني، عندنا في l'Adidas، l'Armand Blanc، يعني كاين des modèles. عندنا ال produit هذا ثاني ماشي ما شاء الله، هذا ثاني تاع l'importation ما شاء الله، à finition orthopédique، خفيف كلش، يعني الناس كامل يعني راهي تدي فيه ما شاء الله. فيه في واحد 10 couleurs، dix modèles. عندنا هادو les sandales هادو درنا لهم ها 100,000، فيهم trois couleurs. عندنا هذا ثاني كانوا يديروا 250، قلبناهم 150,000. عندنا les sabots هادو 200,000. عندنا هادو les ballerines كامل ب100,000. 100,000 على بعضها. Toujours كل موديل فيه 5 4 couleurs، كيما هذا فيه 6 couleurs، هاهم les couleurs تاعو. Les pointures disponibles. في البنات toujours ثاني البلغين كامل على بعضها 100,000، وكل موديل قلنا فيه 3 4 couleurs، و les pointures disponibles. عندنا من 30 ل 35 وعندنا من 35 ل 40. هذا في côté بنات، côté نساء ثاني toujours رانا ها عندنا حاجة خفيفة تاع ذاك هذا الوقت هذا كيما نقولو حنا ربيع. les ballerines دير 150,000. هذا ثاني ها ما شاء الله، finition خفاف كلش يعني طراوة كلش، حاجة ما شاء الله ثاني وخفيفة. عندنا هذا تاع 190,000، ها ما شاء الله. هذا موديل جبناه وخلاص منه، وانا زدنا جبنا منه وزدنا دخلنا منه les couleurs، جاي خفيف و plat هايل تاع الوقت هذا. Toujours مع سبيدر ثاني عندنا 220، عندنا 240، 250، beaucoup plus. رانا حضرنا لهم شوف les prix تاعهم قلبناهم نصهم يعني كامل 220، يعني les produits اللي كانوا مع les prix كانوا 260، 270، قلبناهم 250. عندنا كيما هذا ال produit هذا هايل ما شاء الله، ماشي عندنا 290 في les couleurs تاعو. عندنا في ال plat في ال fashion كاين بزاف les modèles. Toujours مارك لاكا ثاني تاع البنات ها 50,000 على بعضها. عندنا les Skechers ثاني كاينين، ها les Skechers ثاني فيه خفاف ثاني ما شاء الله ثاني، ال prix ثاني raisonnable 150,000. عندنا ثاني حاجة تاع كبار هكذا فيها quatre couleurs ثاني ما شاء الله. Toujours انا قلنا لكم ندير لكم يعني des promotions، مازلنا ندير لكم des promotions، مانيش حنقدر نعطيكم كلش. عم les sabots هذا فيهم trois couleurs quatre couleurs، ديك claquettes منا 100,000، 100,000 على بعضهم. عندنا ثاني تاع 70,000. Toujours راني قلت لكم رانا في روتيلاك، رانا قدام bijouterie باكلي Papillon boutique. مرحبا بكم toujours، راه اي جديد نخليكم في ال page ان شاء الله. مرحبا بكم.